لأول مرة في تاريخ مستغانم تم استعراض كرنفال مستغانم عاصمة المسرح على طول كورنيش سالامندر. الدورة الأولى تاع كرنفال، الكرنفال اللي مبني، هذا الكرنفال اللي مبني على المسرح والبيئة. فسيفساء العروض أبحرت وسط جو الفرحة فصنعت الفرجة. سحر هذه الولاية شغف الفنانين الذين قدموا من ولايات جزائرية لوضع بصمة تحفظ في ذاكرة مستغانم عاصمة المسرح.